اشتركوا في القناة مش هيشوفوا ضحكت ضادة اسماعيل الليسي تاني من شوية كان مشهد ضادة مشهد صعب جدا الناس بتتجمع في عزة نجل المطرب الشعبي اسماعيل الليسي الكل حزين والكل مصدوم ازاي ضادة اللي كان بيملة الدنيا الضحك وزار بقى خلاص بعيد عننا اسماعيل اللي واقف جنب براتو اللي مش قادرة تمسك نفسها صدمة الفقد كسرته هو كمان وشه رايح خالص اصفروا بنيان حزن ملامحوا راحت منه الدنيا خلاص بقى الضباب في عينيه الولد راح منه في المشهد ده اكشف اسماعيل الليسي عن مفاجآت منها ان الولد كان خلاص هيشوفه قدام الكاميرات مع منا شربي كان هيمثل وكان هيبقى نجم سينمائي كمان اللحظة اللي غيرت كل حاجة اسماعيل اكشف الحقيقة المرة قال رضا صحي بدري الكل كان نايم كان بيلعب ويتوازن واختل ويعمل بلكونة وان في بيتي كنت موجود وهو مرضيش يروح معايا كان بيحب يقعد عند جدته الكلمات اللي قالها اسماعيل الليسي خرجت بصعوبة منه كان بيتكلمه كأنه مش قادر يصدق اللي حصل كان نفسه يعوض ابنه كان نفسه يشوفه نجم لكن اللي حصل خده منه فجأة اما والدته شايماء سعيد مش قادرة تمسك نفسها الصدمة كانت كبيرة قوي عليها كانت قاعدة في العزة مسكرة مصحف بتحاول تلاقي الراحة في آية ربنا عينيها مش قادرة تبطل دموع منهارة مش قادرة حتى تقف على رجليها اسماعيل كان واقب جنبها بيحاول يسندها لكن هو كمان مش قادر الناس كانت حوالين اسماعيل وشايماء كلهم عارفين قدي ايه ضادة كان طفل محبوب فيديوهاته كانت بيتدحك الكل لكن النهاردة مفيش فيديو مفيش ضحكة بس الزكرة الوجع اللي مش بيروح في اللحظة دي اسماعيل الليسي قال كلمة صعبة قوي مش مصدق اني مش هشوفك تاني يا ضادة ضادة حبيب قلبي سابني الوحدي الجملة دي كانت خرجة من قلب شاف ابنه بيروح منه قلب اب فقد ابنه الوحيد اللي كان ليه امال كبيرة فيه الكل كان عارف ان ضادة كان ولد موهوب موهبة في الغناء وتمثيل وكان ليه مستقبل كبير لكن الحلم ده انتهى زي وزي الولد مفيش حاجة هتعود اسماعيل عن ضادة مفيش حاجة هترجع عن الحلم اللي كان اسماعيل نفسه يشوفه بيتحقق الوداع الاخير في وداع ضادة الناس كلها كانت موجودة العيلة الاصطقاء وزملاء اسماعيل في الوسط الفني والبلوجرز حتى مرات عصام صاصة والبلوجر روح كانوا هناك بيواسوا اسماعيل وشعباء لكن مفيش مواساة كافية تعود امه عن فقدان ابنها الناس كانت بتبص على اسماعيل ودموعه مش بتوقف كل اللي حاضرين حاولوا يهدوه لكن محدش قدر لان الجواه اكبر من اي كلام كل اللي كان يقدر يقوله هو ضادة سابني ضادة مش معايا الجملة دي كانت بتزعى القلب اللي بيسمعها النهاردة اسماعيل ليس مش هيقدر ينسى كل حاجة في بيته بتفكروا بابنه بضحكته بصوته بالفيديوهات اللي كانوا بيعاملوها مع بعض كان نفسه يعيش ويشوفه ناجح يشوفه بيحق الحلم اللي كانوا بيحلموا بيه سوا لكن الحلم ده روح